نعظمك بالمدايا يا والدة الهنا، نعظمك بالمدايا يا والدة الهنا، أنت فخر الأرض كلها لأن كلمة الله التي أرسله الآب شافة جسد منك. نعظمك بالمدايا لأن الأجيال تطوبك يا ممتلئة نعمة الأمم والشعوب، تكرم تذكارك ويبسلون المراحم في صلواتك. نعظمك بالمدايا يا مباركة في النساء، أيها الحقل الخير الذي فيه نبتت سنابل الأفراح، والجنة الحاوية شجرة الحياة. يوم ظهورك تحصل للقائك الأبرار والصديقون، الأبرار والصديقون، فهمنا كي نحصى بين أجواهم ونرنم لك بالتسابيح ونرنم لك بالتسابيح ونرنم